Welcome to the era of battle cars. Selection begins in 3, 2, 1. شنو هذه؟ هاي طيران. Okay، تختار اللي تبي تمشي عليه. ما نقول سيكل. هاي شنو؟ يعني شول 2 3D. هاي يقولك تخليها الخارطة 3D. خلينا نجرب. اتوقع لازم تحدد المنطقة اللي بتنزل فيها. طيب، خلينا نقول انا هني. اوه، هاي الناس اللي ينزلون وياي اتوقع، شوف اللي قاعد يحددون. Okay، طبعا راح يكون سيكل، بس ما ادري شلون طريقة السيكل هذا. يلا وش، لا والله شكلها رهيبة. Shotgun نفس بوبجي اتوقع. هاي شنو ذي؟ Sniper ذي. لا هاي والله ممتازة. ممتاز. هذا شنو؟ هاي الفواهة وين تركب؟ طيب. هذا شنو؟ هاي اتوقع تحطها هني. اوكي، مخزن وين تحطه؟ خليني هذه وين؟ اوكي، هاي سترة. هذا شنو يصير؟ سترة يمكن. في أشياء يبينا ساعتين نتعلم، هي ساعتين يومين هذه. شكلها حلوة. هذا بعد خذينا درع من ساعة. طيب، اوه M4 ذي، هاي M4. هاي الطرق مال 20، هاي 50، هاي شنو 50؟ والله ما جاي واحد. شو كان شنو؟ طاق 50. والله ما ادري حق شنو، بس خذ هاي سهلة. صراحة الجرافيك ما له حل. Oh my God. هاي شو عنده؟ خير. والله. والله رهيب الصراحة، عجبتني. طيب، يقول حرف ال T يعجبنا سيكل. يا بعد قلبي، الحين انا وين انا الحين؟ ايه، لازم امشي هلا. Yes. والله اللعبة ما لها حل. ترى ما يبين الطريق من وين. في طريق مني من وين؟ والله ما اعرف هاي بوتات ولا لاعبين. قاعد يطلق هذه. ايه، شفته كذا، شفته. Scope ممتاز. قنابل هاي خوذة يعني. صراحة طلق من كل مكان، بس ما ادري وينه. عنده هذه الانفور. شلون ما اشوفهم وينهم؟ نفر. في واحد هني. okay. ما هو انت اللي تكلم. ايش عنده؟ يلا سيكل. يلا وين هطلع من ال zone؟ الحين مو اعرف داخل ال zone ولا برا ال zone. هاي ال zone اتوقع. okay هاي ال zone. طيب في من يطرق. طبعا نغطي في نغطي 99. شو المطلوب مني؟ خلينا نجرب السيارة دي. Shit. شلون نعبر هذا الحين؟ صار الزوم مرة قوي. صراحة الجرافيك ما له حل. هذا شنو؟ بس احسه اسهل من بوبجي، بوبجي اصعب. في هناك دروب. نروح ناخذ دروب، ايش رايكم؟ Okay هاي. باقي. شوف في ناس، شفت واحد، كني شفت واحد هناك. ايه شفته. 9 كيلو. شنو هالطيارة؟ هليكوبتر. Okay، شنو راح يخرب بعقلك؟ الطيارة بتنزل. سالفة الطيارة دي. Attention everyone, this helicopter will only stay for a short period of time. There are four seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats. Please board as soon as possible. اوه، حركات ها. Three seats left. Go.